رسالة من سني. رسالة من سني إلى الدواعش ومن تبعهم. راحت وانتهت كل ذيك الأيام، داعش ما ترد وعيونك تنام، وحق حسرة عزيز مفارق اعزاز، وحسرة كل شهيد الفارق ايتام. فوق اعلامكم دقينا رايات ورفعنا اعلامنا المرتفعة بالهام، هسه ترفرفت رايات الحسين عقب ما كانت ترفرفك اعلام. راحت وانتهت كل ذيك الايام، داعش ما ترد وعيونك تنام، وحق حسرة عزيز مفارق اعزازه، وحسرة كل شهيد الفارق ايتام. فوق اعلامكم دقينا رايات ورفعنا اعلامنا المرتفعة بالهام، هسه ترفرفت رايات الحسين عقب ما كانت ترفرف لك اعلام. خذيناها بعد ردينا الانبار، وللموصل زحفنا ونمشي قدام. انا الطبيت بيها ووجهي مكشوف، مو مثل اللي يطبها ولابس الثام. انزع وجهك المغشوش بالدين، بين روحك وطلع لي اجضام. باكر من نرد، باكر من نصفي واوصل هناك، باكر من نرد راح اصدر احكام على راسي احطهم موصل انبار الشريف اللي بيهم اقصد مو شكل عام. على راسي احطهم موصل انبار الشريف اللي بيهم اقصد مو شكل عام. الايد بايدهم لا ما هو مشمول، مشمول بقرار وضمن الاعدام. الصفق الداعش شفه مبتور، الصفق الداعش شفه مبتور. الرحب ببيته ببيته ما ينام، اللي يفرش بقاع الداعش يموت. عادي يقول زلمة ومن الاسلام، الغصبوها من دريه معذور، نزح منهم شرد بس على الاقل قام. اجا نازح لاخوته وقال لهم الغوث، وعاف البيت ذاك الساكن عوام. الغصبوها من ندريه معذور، نزح منهم شرد بس على الاقل قام. اجا نازح لاخوته وقال لهم الغوث، وعاف البيت ذاك الساكن عوام. انا النازح ارد البيت عريش، وشايل راسه رده ولابس وثام. داعش انتهت قصتك وانا ادريك، وما باقي لك انت وشمرة ايام. الفرق بيني وبينك كلش هواي، فرق بين الاسلام وضد الاسلام، فرق بين الاسلام. على شاشات التلفاز ظهر احد الدواعش قائلا لا يبغضني الا سنة الجنوب الجبناء. قالوا جبناء، لما جبناء؟ قال يهانون كل يوم من الشيعة ولا ينتفضون. اجبته قائلا انا سن الجنوب وراية الموت، انا سن الجنوب وراية الموت، اوحد الراية السيد واعلن اعلان داعش ما تضر. انا سن الجنوب وراية الموت، اوحد الراية السيد واعلن اعلان داعش ما تظل. باكر وصلناك وننظف قاعنا ومنكم يا رعيان، بين ارواحكم من نوصل هناك. طلعوا روسكم رايد لنيشان، اتفق عندنا يريد مقابله يصير، ما يصدوركم والما عطشان. يا تحكي على.